السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بحضراتكم، وأسعد الله مساءكم أو صباحكم على اختلاف توقيتكم. اللقاء دائما متجدد ومفعم بالبركات والنفحات. أرسل إلينا أخ حبيب وفي مأزق، وأي مأزق إخواني إنه في مأزق. كيف له أن يتشبث، يمسك المقام، بلغة أهل البلد يقفش، يحفق. لا أخفيك سرا أخي الحبيب، قد امتلأ اليوتيوب بالروس، بالفيديوهات التافهة. يقول لك تعلم المقامات الصوتية في 10 دقايق، يقول لك احتراف المقامات الصوتية مع هذا المقطع، مش عارف ايه، تعلم المقامات النغمية في 5 ثواني. كذب وتدليس على خلق الله. وإذا رأيت هذه النوعة ادخل على صفحته وقل له يا أيها الكذاب الأشر. يا أخوانا الله يستركم دنيا وآخرة. المقامات الصوتية دي هديك مثال بسيط، عاملة زي الفلاح اللي بيجي يزرع الأرض الزراعية. هو بيحط بذور في الارض ويدن، يحط عليها ماء لحد ما الموسم بتاعها يجي وامر الله عز وجل يحق له ويتم الحصاد. يتم الحصاد بعد شهرين، بعد سنة، بعد يعني اذا مدة. ومثال اخر، كمان اراد ان يحصل على بيض، جاب الكتاكيت وحط لهم الاكل وقال لهم بصوا يا اولاد 60 في 70 بكرة يكون عنده بيض. هل يعقل هذا اخي الحبيب؟ كذب وتضليل. السر الحقيقي في تعلم المقامات هي صنعة، هي صنعة. كأنك تتعلم السباكة أو تتعلم النقاشة أو تتعلم صنعة. اللي بيتعلم السباك ده كان قاعد مع واحد بيقول له اعمل كذا، ربط على كذا، افتح كذا، مش عارف ايه، لحد ما شربها. نفس نظام المقامات الصوتية، محتاج تسمع كتير وتقلد اكتر. تقلد ليس يعني من باب اللي هو، طب الناس بتتضايق من كلمة التقليد يا أخي. طب ما أنت هو طالب العلم ده اللي بيحضر في الماجستير مش بيقلد الباحث اللي عمل ورقة عشان يحاول يعدل؟ هو احنا لما نيجي نعمل مشروع ونيجي نعمل اختراع، التلفزيون ده مش كان قصده كذا؟ كان او اللمبة كان اصلها كان لها بدايات، التليفون كان بسلك وكان مش عارف ايه، وبعد كده تطور تطور تطور. فهو كل مرحلة بيتعلم من اللي قبليه، بيقلد. ما هو التعليم يعني بيقلد، مش كلمة وحشة. وشهر رمضان داخل، قد بعض الأحباب قالوا ازاي رمضان يجي ونستفاد من أولا. عشان تحافظ على صوتك في رمضان خلي بالك، حاول تتجنب الطبقات العالية. يعني ما تجيش مثلا تقعد تزعق ومش عارف ايه، لا، حاول تتجنب الطبقات العالية. ان شاء الله هنكمل الحديث على ما يتيسر من القرآن الكريم. هنوضح ان شاء الله المقامات اللي هنستخدمها. انا مش بحضر، انا الآية بتقول لي استخدم كذا، خلاص مش همشي الآية على المقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شوف الرجيم مش رجيم. جي. بسم الله الرحمن. شوف الرح، فين يقول لك الرحمن كأنه نطقها همزة. الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. ده مقام بياتي. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن
بالعشي والإشراق والطير محشو. وانا كده طلعت بقى ايه؟ طلعت الطبقة اللي بعدها. يعني انا استعجلت بس عشان وقت الفيديو. والطير محشورة كل له أواب. طبعا ملحوظة، يعني احد الاحباب بعت لي قال لي انا صوته عايز اتعلم المقامات وكده يعني. قلت له مفيش مشاكل، اديني مقطع بصوتك عشان اعرف اقول لك انت هتبدا تكمل على ايه، هتبدا تشطح من المستوى كام. فلقيت التجويد عنده ضايع ومخارج الحروف ده، قلت له مش هينفع، هذه اهانه يا اخوانا. الناس اللي بيعلموا المقامات الصوتيه لواحد حروف التجويد واحكام التجويد ضايع، انت كده يعني انت كده ده بس اسمه اللحن بقى الحرام اللي احنا بنتكلم عنه. لا، انت بتحلي بعد ما تكون اتقنت التجويد والاحكام والمخارج، بتحلي. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. ده سيكا من الطبقة الثانية. إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى. دخلت على حجاز، طبعا ده في الطبقة الثالثة. خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة. طبعا أنا رجعت بيت تاني. طب عايزنا هون. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة. طبعا يعني فينا ملحوظة مهمة جدا، زمن الغنة وزمن يعني نعجة. طبعا هي الغنة 2 نعجة ولي نعجة. فالناس بتقعد تطول الغنة غلط. فانت بتحافظ على الغنة في كل القرآن الكريم حركتين. واحدة الألف يعني واحدة، لا كده حرام عليك، الألف حركتين. فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. هذا لا يمنع ان انا بعد ما اكون طلعت جواب الجواب انزل تحت رايح عشان استعد للي بعدها. وفي نفس الوقت ده حوار بياتي، يعني ده من المقام البياتي ايه؟ حوار.
قال لقد بس انا ما استخدمتش مقام البيت للاسف. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. طبعا الألف طول شوية بس معلش. بياتي. وظن داخل على الرصد اهو، داخله بتاعت الرصد. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. في مقام جديد اسمه السيكا، المفتاح بتاع اسف اسمه اللامي، التربية والتعليم. عودا لصارنا. تمام. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا. وفي الأصل مقام اللام ده مقام عراقي، فأنا جبت لك المفتاح بتاعه تحفظه كده كذا مرة يثبت في دماغك. تمام. عايزين نختم بقى الآية بالصبا. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
له ذلك فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. نفسي كده تقترح عليا اقتراح، عايزين نعمل كده يعني جروب او حاجة على الفيسبوك او على الواتس، ان احنا يعني ايه لو في حد عنده استفسار او اي حاجة نسمعه كلنا ونقيمه ونتعلم من بعض. يا ريت اسمع تعليقاتكم ولايك وسبسكرايب ومشاركة للفيديو. وكل عام وحضراتكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان معكم سمير عبد الغني.